الله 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 داري وايد على الله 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 جها والله بس لنا نحن وسبنا لنا يهدنا تفرحنا لنا سبدي قلنا سبت تري كنا دلنا كم زناب الناس بدأت تقول لك شافهم غيرات وكذا حندو سيرة بلوك العودة أكل بابا كنا عن مرات عندي الله زيا كل جزء الله زيا مثلا كنا عن مرات عندي كل جزء زيا قال حنتي أيتنا عن عدا من مرات زيا نفرانس كيدا خاب زعدي نبي كيدا مسيل كان جرمن كيدا خاب جرمن شو نفرانس كيدا خفتني لنا بإنجلان شحت ساعات منو توقع عايزة أما أهل بحرين بكرله بجانجل توقع عايزة بكالس مستوقع عسكو خلاك نزعد تماليزة أبا حنت لي تحضر خلاك نزعد تماليزة مخانا بينه ولا حتى خصها يدبر يكاركم مخنيات من قصاصي ودعني يرو كوري خلالن يودعني يرو قال أنا أقول باسورتي ما زي من قصاصي قال ولا ود أصل النبرة كوري خلالني قال لي تماليزة أنا بزعدي عليه أيوة وصاهم قابل عدي نالله جهان جزء حزام أملاخ مسكن عملتن قال لي قال أو داك كاو مستمرسكوس دايركت أبي أتي مسلك داكلوز يأتي خاو مستمرسكوس انت داكلوس فلتريا أيضا داكلوز فلتريا داكلوس أي فلتر انت داكلوز حجك كان ناين فتحت جزء ده يقول له أن ناين تسمع تعرف ترى ده حدرو مش عارلو أريم دوس دوم قال أنا هوملس يا أقوم من يرح جزء حيث الله عمنا خمس جد زياغان يا حجي تمارسوني مسي دلله هو جزء بهولان مالتي كم يود حبي تراجع خير حج كل السلام بجرك جرا عمنا خمس جد بلك الله حد ولا دم تحلب أنا حاوت كرام تا ياخد سمك ميدروم زيا ترى تلك بقى زا تهدر يونا ودعفتي الله داري وايد على الله جها الله داتا دي ولا نورمال انترنتي نورمال انترنت حج ود حابين تاع مسير كابكا زحمه ود زحمه كلمه يلل كي اخون تنايق محجب تيك توك وتيك توك ست له نجي ترى تقبر له يجي بقى نخيل ود حابين كقصعك حنت خا بجيم كنت صوتنا حجي حمد قبرني قدامي كنا بلن حمد قبرني بقى اتصوتوا حجي يلا خلاتكم جايز حمد قبرني انت صوت نسوي لكن حمد قبرني عايز تخيف الناس بس حمد قبرني أبدي أمتى جيم كات تسويس كات تركس توديع. وعدا إن دادي مدلل كات شكر. حماني كراس لا دلوا كيا. ود حبي يسقل من ود حندي خا. كابزي دتات حشيش كلام عليه. كابزي حشيش كلام عليه. ها. بين عدين تقتل اللي بلسن خابكم مصحب. سبع. نخيل بالغاش. تزخفه بعلم. أبو خان دي حنك نخصن عندي أبينا دي تقتلني نحو صحب عوتي أكل مامنا هم تاتكاي سعود حبيني ولا زقال من ولا زتك ولا نترف زي أشجارة ترى زي أشجارة زي عمير أخلي أبينا دي قتلوا قتلني بتسلني تعرف شو أنا أبينا دي قتلني مو دحري عي تسحبن تخلي حشكر باليهم برود حبي ولا زمنا أشياء مدت خوان زاش جراس تقولي قبل قليش. با فهذا نسا سمعنا سمعت ورجلي تفضلوا من برا سمعت ورجلي نجري أبي قزوت العلم ده فرح قفيني نيش كده فلاسي كنا فلاسكو مال تمناتي أبنات علم دلو قلت أجي كوي نمبر بوزك تمناش فلتمني ناش غانيرون فلتم بعد عندها في قلت بارو جينا بيالو أنا أقدر أجيب أراس التسعة في جي دارجة نو حجرنا لنا هم تعرف أمر مسو جسينا نيرة حميمة دارجة كنت عشان إسران شو أتور عمل ديش ورحمل أليني هم مسو يا
هو دحاني زي شباب كله كاب سرح قال ملا أما ناقيه بعدين تسألني بعدين يبلعني قال ملا دارجا شو شو الحمد شو أتور الحمد إيه خميجر كان يرو أي تعال نعم كم كل وسه تشعني سران عوضي برازري تشعني سران كو حمد كو وسه أيوة دحان حجي طرحهم كو عم زي الكورات كان جزحان حسكا زنات كان جزح حجي أنا هذا دولة دم تحلب ولا قدام يكون حاول من يدانا مرعى أدمن ودحابي وا أدمن مرعى مقدار يبقى جالس تطلع لي أخذ التنين وا الله جدا وين ما دحان الله اللي نخمل الله جيت مرعى الله نعم حنزود عنا بس هنا هذا خمر خاون شكرا أفتح مرعى خمبر كنا تبي أنا بلك له عوض مرعاوي نسخة دلوا بابايلا زيغزاغ دلوا بدري الحز بدري زبي شافوا دي تصرف بمسار بطر مستحاغل كم تراحينا هنا كوفكن بلدنا مرعاوي زي أبو عندي أبزي رب على سبع مخنا قراهم كله حد ترمس لك بترمس هتاك تعتقد تقدس عربي زخ قرمكاس أب جزاوتنا كلتشان عسس السريتا اسكمان على ود جزاوتنا سمر ولا مثلا بتاعتي سمر ريكا كلتشان عسر تغلطن دي عيدنا ورسعية تعامل تمرت دوانا تأثير نيرسي حجي دوانا من دفرة تأثير نير حجي نقدر نايجزانا جيرجسي نايجرجس نايجزاوتنا تمنع الشعوب كم ديجي قال من الكافيرم نحن سابتنا جيزة درجات في نير مالتي بزح يكون بزح ذكرن نيجين بقى نا يكون أتا ساكسيلكم فلا الجيش نالجيش خمس دقيقة ليكم تصحفوا دقرمنا خير لنا وكالهم وأنت خطري ليكم نعي لك عجوز قوم ولا معك قوم ولا بلا دحرة يا مو عسر تغلطين يا ترى تجاجي دحرة كابسر بيت وتي قال منس با عوت نايو دامت كنزيلنا درافن صينا لنا ساصوتنا يلون حجي سليد باني روح عاركي بس عاركي منو مش تصبغ بقى عن صوتن حاجرنا مالتي خايته بقصتهم زغونه ነገር سي ان شاء الله نايو دامت كل سبي دكا ترديكا جبل لا صوتم سيم قالمله ايفن كومي يلونا حاجي غزاوتنا قال يوطو با صار غبركم ماتي ايترسعني خافجي نذكر نيرنا قالوا مع سيستي أبي نيرو مسيرك عود حوي أكمل عمله برازري ودحوبي التشريع عسرت حالا أتصرف تأثير النيرة تصرف تزناي من دفرة يا أو حجي كغيدن كمت أنت تأثير النيرة تأثير قبلك أقول قلت تشريع عسرت حالا كابيتو بيا تمولس كلية البكرة كابيتو بيا شعية تمليسن عمدن قرن جار بيتوبيا معيني شيعة ماليزيا شو مسؤول خو كونتينر حديرهم لك الله شو خلاك ايدون سو مني قال جار دك ام حر حليفه خاب دك ام حر تسو من دي سلسه سو من زغوركم نابي حليفه من دفرات سلطنات حليفهمني كن غزا من لك الله او كعسه تصال كاي تودني خا كعسه تصال كاي تودني خا غيا كاي تودني خا غزا أكمل عمره غير بلك الله بلكوتي ما أنا تصدر له أخ غيج فمعت أنا تصدر له أخ غيج فمعت أجي زي ما دكاسي غايو قال لي لومني ثم أسرات كا ثم أسرات قال ولا أبتي نخونتينا رماتي حجي أجزاهم اللي هم يبغون ده هم سياد خوني رجعوا عوض أكمل عمره دعوة هم سياد خوني رجع أو يومني إلي نتحلفي اسمعني لي ولا مسلم قبل قصروا دي قبروا سر نمبر أنا زي جزازي ده قبر أنا قال والدي أنا فريحة سلماتي تبي ولا هو تكسر كلنا وما حدا ناسو بريكوت نافرسه إن خدا ناسو تقبر كمية ندي إلي ندي أنا بيجي أعمل مسجد نص درد عني أنت إيش كاي ودعوه أنا هو تخلّه بسايت وص أنا خاطر تخلّه جين تيجي تريدني أنا جين تايجري قلبات جري
قلبات يريو نسوات تخلو أنا أتو نسو قوات تخلو نسخات تخلو أنا وات سخوات تخلو هان أنا أتو قلبات يريو قوفي ليري بقى ما نقدر يعلاو تي في قلب زنا معكر حيام مسلا تي في التلفزيون لو خلي إن معكر دوتا كمان ينيرنا زي شعوب ألتش عصر تعالى إذا ده عصر ساعة خلوا ما نتاعي عصر تعالى يقول لك الله عصر تعالى تلتش عصر تعالى يقول لك الله هو أتذكرت فين ده عصر ساعة نيرو 10 ساعات هو 10 ساعات أنا دايفلت وريدنا أنا زي كنت جاز نبركو داريو أبدا أثيري تسمني سمن جربا كابي مسي نسكي أدخل إيرشان فلت دعوتي ودعوبي أدخل هو رشان تارشان تعبي بلاسو لا تا عدوغت يخلوا بعلال ترح فلت أمر فلتاني أنا عدوغت الدراس عدوغ يعيد اوكي كابا حدو تادر مسيني سب حزبي قال مسيني مثلا مسو خيد قال يومني مسو عمال يومني نعون تا عدو خلاوتو مسورك نعون تا يقري مسل أما تقلا جيني لي ودي أتين كان كي تشكم مايل كازنا وسا قري قبري أزما غلق من قد شريح شو أنا سترايك وقصير هذا اللي عوض نحكي سترايك وقصير مثلني تنس نه شو يكون أنا مثلني قال ما عاد فينوس حفظنا عن طاوزين حاجة علال حزنا بين رجعت تزعوت له؟ نوع قال ما عاد فينوس إيش قال ما شو قاعد باي قتلوا دعاب وصلنا لنا نحن وصلنا لنا يا تفرحنا معنا سبدي قلنا سبت تري قلنا دلنا كم زناب ندا سبدا اتر لغاشاهم غيرا توقع حندو اتصل نايجي من حكي ها بجل عمل دعوه بيوا دعري انت عايز غيره ناي تملس كل غص ني عدو غلا ودعوه بي نعدو غدي نتي مساعد نورة تقدر هوا تخلاش ندية تسكيمة عادي نبعك أدلوك أدلوك شو نحر ذكرون نحر تخون كخمان ببز حد ما تلو عبسينا ذكرون دعوتك ببز حد ما تلو بسينا ببز حد قلتاش نحسرت عليهم ما يتم عبسينا نحر